وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وتجب ولو في العمر مرة، وتتأكد ليلة الجمعة ويومها. قال عليه الصلاة والسلام إذا كان يوم الجمعة فأكثروا فيه من الصلاة والسلام عليه فإن صلاتكم تبلغني. قالوا يا رسول الله وكيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت؟ قال إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. والصلاة والسلام عليه صلوات الله وسلامه عليه فيها نفع عظيم للعبد لأنها أصلا عبادة، ففيها نفع عظيم للعبد من وجوه عدة، منها أن المؤمن ينال بها شرف أن يصلي الله عليه. قال عليه الصلاة والسلام من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها 10، وأنها سبب لغفران الذنوب وتفريج الكروب. قال عليه الصلاة والسلام يوما أيها الناس اذكروا الله جاءت الراجفة تتبعها الرادفة، فقام أبي بن كعب فقال يا رسول الله إنني أصلي فكم أجعل لك من صلاتي؟ قال ما شئت. قال أجعل لك منها ربعها. قال ما شئت، وإن زدت فهو خير لك. قال أجعل لك نصفها. قال ما شئت، وإن زدت فهو خير لك. قال فأجعل لك من صلاة الثلثين. قال ما شئت، وإن زدت فهو خير لك. قال أجعل لك صلاتي كلها. قال إذا تكفى همك ويغفر ذنبك. إذا تكفى همك ويغفر ذنبك. ومعنى أجعل لك صلاتي كلها أي أنه كان لأبي ورد من الليل يذكر الله فيه يدعو، فجعل الدعاء كله صلاة وسلاما على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ينال المؤمن بشرف الصلاة والسلام عليه أن صلاته تعرض عليه صلوات الله وسلامه عليه. وكذلك رابع الأحوال أن الصلاة والسلام عليه مجلبة لشفاعته عليه الصلاة والسلام. فإذا سمعتم المؤذن فاسألوا الله لي الوسيلة فإنها درجة في الجنة لا ينبغي أن تكون إلا لعبد صالح وأرجو أن أكون أنا هو. فمن سأل الله لي الوسيلة حلت له شفاعتي. قبلها قال فإذا سمعتم المؤذن فصلوا عليه ثم سألوا الله لي الوسيلة. فهذه 4 مناقب ينالها من أكثر من الصلاة والسلام عليه صلوات الله وسلامه عليه.